السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. طبعا أخواتي نتكلم عن مخارج الحروف. اليوم حنتكلم عن مخرج الكاف من أقصى اللسان. طبعا ما ننسى إني أنا معلش يمكن أنتوا تقولوا إنه بكل فيديو أنا لازم أذكركم الخطوات. عسى ولعل ممكن أنت أخوات مثلا حضروا مخرج، تمام، ما حضروا المخارج الثانية. لازم أذكركم دائما بهاي الخطوات، لازم أخواتي، عرفتوا؟ لازم ممكن أخت من الأخوات فجأة فتحت علي على مخرج حرف القاف وشافت هاي المعلومات، سمعتها وصارت تطبق وتشتغل عليها، عرفتوا؟ من هيك أنا بعيد هاي المعلومات حتى تستفيدوا أخواتي، حتى تستفيدوا. واللي بيشوف ممكن الأخت من الأخوات تشوف فيديو إلي صدفة وتستفيد من هاي المعلومات، تمام؟ طبعا أخواتي هاي المعلومات أو هاي الخطوات اللي أنا بعطيكم إياها حتى يكون عندكم آلية أو الطريقة اللي بتتدربوا عليها هي الطريقة صحيحة، مو طريقة خطأ. كتير في أخوات بيقولوا لي عم نتدرب بس ما ملاقيين نتيجة. أنت عم تتدربي طريقة خاطئة، الأغلب أنت عم تتدربي طريقة خاطئة، من هيك ما عم تلاقي نتيجة. من هيك أنا هاي الخطوات بذكرها قبل ما أشرح أي مخرج، وبنفس الوقت أنا بشرح معه الأخطاء الشائعة والطريقة الصحيحة لهذا المخرج، تمام، وطريقة أو آلية تتدربي فيها على هذا الحرف، تمام، بسهولة. طبعا بداية دائما نحن أخواتي نستعين بالله عز وجل وندعي نية ربنا يفتح علينا. طبعا اللهم افتح بيني وبين هذا الحرف إذا أنا عندي في مشكلة، وافتح بينه وبيني، حتى بينك وبين شيختك. اللهم افتح بيني وبين شيختي، وافتح بين شيختي وبيني، حتى تعطيني طريقة صحيحة. هلأ أنا وقت في أخواتي بيجوا لعندي على البيت دائما بدعي بقلبي اللهم افتح بيني وبينهم بيني، حتى أعطيهم طريقة وآلية صحيحة. يا رب افتح علي فتوح العارفين، حتى أعطيهم آلية وطريقة صحيحة وسهلة يتدربوا عليها، تمام أخواتي؟ طبعا ما ننسى الاستغفار، صلاة على النبي، صلاة ركعتين قضاء حاجة، صلاة ركعتين قيام ليل، نجدد النية، نتبرأ. اللهم إني تبرأت إليك من حولي إلى حولك، ومن ضعفي إلى قوتك، ومن عزمي إلى عزمك، ومن عجزي إلى قدرتك، ومن فقري إلى غناك، ومن انكساري إلى عزتك، ومن ضيق اختياري إلى براح إرادتك. ثانيا نعمل حركات للفك. يمكن أنتم تكونوا عم تضحكوا علي أنا عم سوي الحركات، بس عادي حتى أنت علمي لأولادك، تمام؟ إني أنا درب لساني أول شيء اشغل لساني. بداية قبل كل تدريب أعمل حركة للفك. مرة عملوا لنا دورة إن التدريب على الفك، علمونا والله نضحك بس بنرجع لقول ابن الجزري وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. أنت دائما الفك لازم يكون فيه، لازم هاي الحركات. مثلا لو ما عم تتدربي، عم تطبخي اعمليها، عم تجلي اعمليها، عرفتي؟ خلي يصير عندك ليونة بالفك. فكنا جامد، خلي يصير عندك ليونة للفك، تمام؟ وطبعا ننسى حركة الحلق، هاي بتساعدني اني انا اذا عندي امالة اتخلص من الامالة، وبتساعدني ايضا انه افتح الحلق من الداخل، المخارج من الداخل، حتى تخرج هاي الحروف، يخرج النفس، يخرج الصوت، تمام؟ طبعا ثالثا نتدرب على المراية أخواتي. المرآة بتساعدني إن كتير
ممكن اذا انا عندي حركه شفايف، انتبه هي والله انا عم حرك شفايفي انه تساعدني اني اتخلص. والله هي انا عم بنطق الحرف بس ما عم بفتح مخرجي من الداخل. والله انا عم بقول او تعملوا لو، هي والله انا ما عم بدفع الشفتين. تعملون او تعملوا، يعني اخت من الاخوات اللي انا بنزل شفتي لتحت، كيف بدي اتخلص منها هنا؟ ها، تعملوا، مش شفتيكي. ساعدي حالك بكل الحواس، ساعدي حالك. تمام. بدي اعرف انا بفتح اي بدي اعرف انا فكي عم ينزل. تمام. ما بدك المراية تليفونك حطي على الكاميرا والكاميرا الأمامية. التدريب من 3 ل 5 ساعات، من 3 ساعات ل 5 ساعات أخواتي. نظمي وقتك، اعرفي هذا وقت، خدي وقت خاص فيكي أنت تشتغلي على حالك، تشتغلي على حالك. يعني بعد هالعمر اللي أنت وصلتي له ما لازم يكون شيء عندك خاص إلك تعمليه لآخرتك. تمام. من 3 ل 5 ساعات يكون وقت إلك بعيد عن مسؤوليات الأولاد والبيت و تمام. هلا خلال تدريب من 3 ل 5 ساعات بدك تمشي على خطوات. أول شيء تحضري فيديو للحرف اللي أنت عم تتدربي عليه. تحضري فيديو الشيخ أيمن السويد إلي شخصيا، مني أنا، من أي شيخة، من أي شيخ، بيحكي عن مخرج الحرف، عن صفات الحرف، عن آلية الحرف، بيحكي عن الأخطاء الشائعة، بيحكي عن الطريقة الصحيحة لنطق هذا الحرف. احضري أكثر من فيديو، أكثر من شيخ، أكثر كتير. أنا برجع بعيد إني أنا كنت، يعني أنتوا يمكن تفكروا ضياعة وقت، لا كنت أحيانا ساعتين بس عم بحضر فيديوهات. بدي أخذ الطريقة الصحيحة، بدي أخذ الآلية الصحيحة اللي تساعدني لنطق هذا الحرف، بدي أخذ الطريقة الصحيحة اللي تساعدني على التفخيم، إني فخم، الطريقة الصحيحة إني أفرد لساني، يكون لساني بوضع الراحة. تمام. يعني لا تستهينوا بهي الفيديوهات. اسمع صورة، عيدها كررها أكثر من مرة. مثلا أي صورة أنت بتختاريها وركزي على الحرف اللي أنت بتتدربي عليه. في كلمات للحرف اللي أنت عم تتدربي عليه، إذا كان ساكن، متحرك، مع حروف المد الطويل والقصير. ثالثا احضر فيديو ثلاثي الأبعاد بيورجيني الحرف من كل الأماكن، من المقدمة، إذا بارتفاع أقصى اللسان أو لسان بوضع الراحة، من اليمين، من اليسار، من الحنك الأعلى، من تحت. بأرجيني حركة الفم من كل الأماكن لهذا الحرف. بتدرب على بتدرب على هذا الحرف الطويل والقصير، فتحة، ضمة، كسر، سكون، ألف، واو، ياء، حرف ساكن. تمام. وما ننسى دائما يكون تدريبنا المكثف إذا كان الحرف ساكن، لأنه هو أطول الأزمنة، وأغلب الأخوات بيواجهوا صعوبة بالزمن الساكن. جيب قبله همزة مفتوحة، مكسورة، مضمومة. مثلا أس، إيس، أوس. تمام. بعدين بس اتدرب على المد الطويل والقصير، بجيب كلمات فيها حروف فيها هذا الحرف موجود بالمد الطويل والقصير. تمام. وساكن بأول كلمة، وسط الكلمة، متطرف. تمام. طبعا أخواتي هي الخطوات اللي أنا بمشي عليها. طبعا ما ننسى إني أنا أعرف مخرج، طبعا هلأ أنا حأشرح لكم إياه. أعرف مخرج هذا الحرف، أعرف صفاته، حلل الصفات والمخرج، الأخطاء الشائعة. تمام. طبعا اليوم حأتحدث لكم عن مخرج الكاف، وهو من أقصى اللسان. وبرجع بعيد، وين أقصى اللسان؟ رح أرجيكم صورة أقصى اللسان. ها، أي أقصى اللسان من هون. أقصى اللسان، وين أقصى اللسان؟ أحط إيدي، ها أقصى اللسان. ها، حطي إيدك بحواسك، اشتغلي بكل الحواس، اشتغلي، ما تتركي حاسة ما تشتغلي فيها. ها، هون أقصى اللسان، حطي إصبعتك. ها، تمام. طبعا يخرج هلا مخرج الكاف بعد مخرج القاف قليلا، أقرب إلى مقدمة اللسان مع ما يحاذيه من الحنك اللحمي والعظمي. اللحمي والعظمي. رح أرجيكم الصورة. ها، شلون آخذ من اللحمي. طبعا هذا لحمي وهذا عظمي، هذا لحمي وهذا عظمي.
من هون يخرج الكاف. هلا أنا شو بقول؟ القاف لورا، أقو، الكاف لقدام، أك أك أك، أقو أك أقو أك. شايفين؟ تمام أخواتي؟ طبعا يخرج منه مخرج الكاف، الكاف. تمام أخواتي؟ طبعا صفات مخرج الكاف بداية، مخرج الكاف في صفة الهمس، في صفة الهمس، يعني جريان انفتاح الوترين الصوتيين وجريان كامل لهواء النفس، جريان تام لهواء النفس وعدم اهتزاز الوترين الصوتيين. يعني نتيجة نطق لهذا الحرف يصير عندنا انفتاح للأوتار الصوتية وجريان كثير لهواء النفس وعدم اهتزاز، اهتزاز الأوتار الصوتية. تمام؟ وعدم اهتزاز الأوتار الصوتية. هلا معروف القاف والكاف في شدة وهمس، شدة وهمس. طبعا الكاف في صفة الشدة، الشدة انحباس جريان الصوت، انحباس جريان الصوت، أك. هلا الانحباس بده يساعدني اني انا اجيب الهمس، الشدة بدها تساعدني وتشد على الكاف وافتح لا اجيب، يساعدني على الهمس انه يطلع الحرف مهموس. تمام؟ شايفين شلون بربط؟ أك أك. إذا أنا ما شديت على الكاف، ما جبت فيها صفة الشدة، ما حيظهر صفة الهمس، ما حيكون في جريان لصوت الحرف الكاف، ما حيكون في جريان تام لصوت الحرف. انحباس جريان، انحباس جريان. تمام؟ طبعا الانحباس النفس، لا عفوا، جريان للصوت، واللهم صل على النبي، معلي أخواتي سامحوني، جريان للصوت وجريان للنفس. تمام؟ حكينا جريان كثير لهواء النفس، والشدة انحباس، صح؟ ليش أنا هيك يا الله؟ انحباس جريان، بالشدة انحباس تام للصوت، بحبس الصوت وبفتح حتى يصير صفة الهمس، هي جريان تام للصوت، للنفس، عفوا للنفس. انحباس الصوت مع جريان تام للنفس، انحباس الصوت مثل الكاف والتاء نفس الشيء. انحباس الصوت أك. شايفين؟ أي حبست أنا الصوت أك أك، حبست الصوت بالشدة. بعدين بفتح لها جريان النفس أك أك أك. كثير في ناس يقولوا أك أك أك، بفخموها بيرجعوها للورا، لا قربوها للمقدمة. من الخطأ، خطأ شائع إني أنا فخم الكاف، الكافرون مثلا، أو ما جيب فيها صفة الشدة والهمس. كثير في ناس بيجيبوا فيها شدة بس ما بيجيبوا فيها همس. هلا أنا حغششكم شغلة، بس طبعا يعني هلا أنا وقت بدي طلع الهمس بحس كأنه طلعت الهاء، أك أك. هلا هو مو حرف الهاء، هو جريان النفس، جريان تام للنفس. تمام؟ بده يجري النفس، بس أنا عم غششكم إنك بدك تحسي كأنه طلع حرف الهاء، أك أك. تمام؟ بس أنت بدك تدفعي النفس من الداخل من الرئتين حتى يخرج صوت الحرف، يخرج النفس بهذا الحرف. إذا أنا ما دفعت حتختفي الكاف، وهي من الأخطاء الشائعة إني أنا أخفي فيها صفة الهمس. تمام؟ طبعا الكاف في إصمات وفي استفال وفي انفتاح. الاستفال اللسان بده يكون بوضع الراحة مثل ما حكينا. أخطاء الشائعة كثير في أخوات بيروحوا بفخموا حرف الكاف، لا، الكاف أنت هيك احفظيها من المقدمة، أك أك، من الحنك اللحمي والعظمي. حط إيدي، ها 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 ها
حط ايدي على اللحمي وارجع للعظمي، اللحمي وعظمي. أك أك. فيها صفة الاستفال طبعا، وفيها صفة الانفتاح. الانفتاح امتى بتكون؟ مع جريان النفس بالهمس. لو كان في اغلاق لظهر اللسان والحنك الاعلى ما حيخرج صوت الكاف، ما حيخرج صوت الكاف. فالانفتاح بيساعد الهمس، جريان النفس بالهمس. انفتاح بيساعد جريان النفس بالهمس. أك. يعني لو كان في إطباق ما حيطلع الحرف، حيختفي. تمام. فالانفتاح بيساعد الهمس على جريان النفس. ومثل ما حكينا من الأخطاء الشائعة إنه كتير ناس بيفخموا الكاف أو ما بيجيبوا صفة الهمس. تمام، ما بيجيبوا صفة الهمس. والصحيح إنه مثل ما حكيت ادفع فيها للمقدمة، حط إيدي حنك لحمي وعظمي للمقدمة. أك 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 أك. أي الطريقة الصحيحة. تمام. انحباس جريان، انحباس جريان. طبعا مو روح يعني شدة التكلف، لا، فيها شدة. انحباس، فيها انحباس، ولكن مو روح شد عليها أكتر، اضغط أكتر للكاف. إذا ضغطت ما راح تطلع، ما راح يطلع الهمس. تمام. تمام أخواتي. أنا خف يا أخواتي، أنا بعرف إنه أنتوا بتتكلفوا من هيك بتخربوا المخارج. لا تتكلفوا، اقرأوه بسهولة ونزلوا نبرة الصوت. أك أك أك. مثل ما حكيت الهمس حسي كأنه خرج حرف الهاء. تمام. تمام أخواتي، إن شاء الله يكون واضح يا أخوات. ولا ننسى نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب. عسى ولعل أخواتي يستفيدوا من هذه المعلومات ويكون لكم الأجر والثواب. طبعا وشعاري هو واجعل لي لسان صدق في الآخرين. بس معلومة بسيطة، إنه الكاف ضعيفة، أنا بدي قوية بالدفع. تمام. الكاف ضعيفة، بدي قوية بالدفع، والهمس ضعيفة، صفة ضعيفة. فأنا بدي قوي جريان النفس بالدفع، والدفع مع الانفتاح بيساعدني على جريان حرف جريان النفس في الكاف، فبالتالي يظهر صوت الكاف. تمام أخواتي. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.